وليد بارك من العاطفة في الاختيارات ديالك. الكان هو قريب، ما بقاش له بزاف. راه التنافسية الكبيرة ديال الكان ملي نوصلوا للحده ديال المباريات الصعيبه اللي تكون عندك في ال quart de finale وال demi-finale، راه كتلعب مع الجودة اللي كاينه في افريقيا، اللي فين كتلعب في اوروبا ما كتلعبش هنا، ما تلقاهاش كتلعب في الدوري المصري ولا انيمبا ولا الروينه. فدابا هل يعقل انه باعوف خدا ال titre مع المنتخب المغربي ديال الشباب؟ واش كنساينهم تيكبروا هاد الدراري؟ راه ما يمكنش لاعب خصنا تيدير 26 عام عادي في المنتخب. فالاختيارات ديال وليد الركراكي اللي كانت اليوم، اللي انا ديما من شحال هذه كنقول افضل ما عندنا وليد الركراكي، راه كيعيط عليهم، وبصراحة داك الشيء اللي كان كيدير. ولكن في هذا التوقف الدولي اللي مابقاش لينا بزاف الكان، دار شي اختيارات اللي رايي الشخصي واستنادا على الارقام و les statistiques اللي غنبارطاجيهم من طبيعة الحال، فكانوا بعض الاختيارات في هذا التوقف الدولي بالنسبة لي ما مفهومينش، وكان خاصو ولا بد وليد الركراكي يوضحهم، ما وضحهمش. غادي نتساءل ونسول وليد الركراكي، وليد بارك من العاطفة في الاختيارات ديالك. حنا الكان هو قريب، ما بقاش له بزاف، فالافضل والاجود اللي ممكن انه ينفع الفرقة خاصو يتعيط عليه ويتنادى عليه. الاختيارات خاصها تكون مزيانه ومبنيه على.